مد لصاحبك هاك. تعرفوا واش تاع ما يطيحش من العودة هذه؟ يعني يحكيها لكم زازا كاش نهار. ترى complet ما حبش يطيح من العودة، ربي ما حب يطيح. يعني الله يبارك. مزوج مزوج. الله باش كيما رانا. دخلوا lavage. كيما رانا احنا بالطوموبيل ديالك lavage. كل شيء. مغبرين 100%. C'est bon. انا ماشي مليح تشوف ليه. شعري ما نحكيلكش غبرة. زازا قلت له قادر غدوه الصباح تلقى اي حاجة في شعرك هكذا، تلقى فروج، تلقى تمساح، تلقى. كارثة عظمى، كارثة عظمى، كارثة عظمى. كابل تقرب، كابل قلم رياض، كابل كلاسي طار. قولوا انا قلم رياض قرتني في الحمادة. يشبه له. تلقى الحبة هذيك ورقة تاع كابل ذيك شحال تشريها هنا في البقعة هذه يرحم والديك؟ 5000. شنو شحال؟ 5000 البقعة هذه. ما لا طبطب راسك. انت صحراوي ولا بسيلي؟ انا 2000. كنت صحراوي مليون. سيري نشروها ب 2000. 50000 تديها ما نديهاش. ما نديهاش 50000. بيري بيري بيري. ما كاينش l'embrayage خويا هكذا هو direct. هكذا انا سبت فريني خلاص وتفوت قبل troisième زدت ça va درنا فاتكم quatrième. اي حاجة نديرو فيها. ما يدورش على ما يدورش. لا لا لا. هو الشيخ الطه هذا راهو كالعادة mécanicien. راهو واش عندك problème اخونا؟ السلام عليكم، علاش تهضر معانا؟ تنحي شي زعاف وتهضر معانا. نحي شي زعاف وهضر معانا يا سيدي. ما حبش، قال لك والو. راهو يعاني مسكين. هذا بركة، هذا والفيش، هذا وين كان. اسمع اسمع، ها هذا وين كان راكب؟ كان راكب هنا تحت، راكب هنا ولا هنا؟ شريكي 7 ايام واش قول لي زعما الفرحة هذه تاع واش؟ تاع ال goudron، ال goudron 7 ايام وحنا شريكي في صحراء، لا اله الا الله محمد رسول الله، الحمد لله يا ربي. ال goudron ال goudron يا سيدي، ال goudron ال goudron. هي عاشور وولاد الشرق الغالي وولاد الغرب العالي وولاد الوسطى مجال وولاد الصحراء الباهية والقبايل النسيان وولاد الشرق الغالي وولاد الغرب العالي وولاد الحمد لله يا ربي. وولاد الصحراء الباهية شي سهلة. والقبايل النسيان. لا ما فيها لا matériel لا شيفور، قسما بالله العظيم غير كاين ربي سبحانه. والله غير ربي سبحانه وحده في الطريق. انا ما نصح حتى واحد ما يمشيها، يعطيني مليار وش نمشيها، ربي سبحانه هو اللي حافظ الطريق هذا. الحمد لله. الحمد لله يا رب.